أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، قيوم السماوات والأرضين، مدبر الخلائق أجمعين، منور بصائر العارفين بنور المعرفة واليقين، جاذب أزمة أسرار المحققين بجذب القرب والتمكين، فاتح أقفال قلوب الموحدين بمفاتيح حمد الشاكرين. أحمده حمدا يفوق ويفضل ويعلو أجله وأفضله وأكمله حمد الحامدين، حمدا يكون لنا فيه رضا وفوزا وذخرا وحفظا وحجزا عند خالقي وخالق الأقاليم والأقطار والأمطار والأبصار والأملاك رب العالمين، والأرضين رب الأولين والآخرين، رب الملائكة المقربين أجمعين، الرحمن الرحيم الأزلي القديم السميع العليم، الحليم الكريم العليم العظيم، المقتدر الحليم الذي دحي الأقاليم واختص موسى الكليم، الذي دحي الأقاليم واختص موسى الكليم بالتكليم، واختار سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم من بين سائر الأنبياء والمرسلين بالقلب الرحيم، وأحيا العظام وهي رميم، سمى نفسه وأحيا باسمين الرحمن الرحيم، فهما اسمان رحيمان كريمان شريفان جليلان، وهما شفاء لكل ذليل وسقيم، ودواء لكل عليل وأليم، وغناء لكل فقير وعديم، مالك يوم الدين، الذي ليس له في ملكه منازع ولا قرين ولا مشارك ولا كفيل ولا وزير ولا مناظر ولا مندب ولا مدبر مشير ولا ظهير ولا معين، بل كان قبل وجود العالمين أجمعين، لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام، سبحانه وتعالى قيوما أبد الآبدين ودهر الداهرين،
فهو أحاطني من جميع الشياطين والسلاطين وعوقني عن جميع الأقربين والأبعدين وحجبني عن جميع الأجناس المختلفين من الجن والإنس أجمعين ووجهني إلى جهات المتقين إياك نعبد وإياك نستعين يا مولانا إياك نعبد بالأقرار ونعترف لك بالتقصير ونؤمن بك ونتوكل عليك ونستعين بك ونستغفرك ونخجل من جميع الذنوب ونتوب ونشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك ولا ضد لك ولا شبه لك ولا مثل لك ولا إله غيرك سبحانك لا إله إلا أنت الحق المبين وأشهد أن سيدنا محمدًا عبدك ورسولك الرسول الصادق الأمين المبعوث إلى كافة الخلق أجمعين صلى الله عليه وآله وسلم وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه السادات الأكرمين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وإياك نستعين بك على طاعتك يا الله على كل حاجة وأمر من أمور الدين والدنيا اهدنا الصراط المستقيم وهم أهل الاستقامة والتقويم صراط أهل الإخلاص والتسليم صراط الراغبين إلى جنة النعيم صراط المشتاقين إلى وجهك الكريم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما نسألك يا رب أن تنعم علينا برضاك ويا مالك رقاب العالمين أجمعين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم إني أسألك أن تفتح لي طريق معرفة اسمك الأعظم العظيم الأقدام القديم الأكرم الكريم المخزون المكنون الأول الآخر الظاهر الباطن الفرد الوتر
الحي القيوم، وتوصلني به إلى جميع مطالبي، وتيسر لي به أسباب طاعتك، وتفرجني به في سعة ملكك الأكبر، وتملكني به ناصية كل ذي روح ناصية كل شيء بيدك، وتنجيني به من موجبات غضبك، وتباعدني به بيني وبين معاصيك. يا الله أدركني بلطفك، يا الله أدركني بلطفك، يا الله يا الله نجنا مما نخاف غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بحق بسم الله الرحمن الرحيم، وبحرمة بسم الله الرحمن الرحيم، وبفضل بسم الله الرحمن الرحيم، وبعظمة بسم الله الرحمن الرحيم، وبجلال بسم الله الرحمن الرحيم، وبجلال بسم الله الرحمن الرحيم، وبجمال بسم الله الرحمن الرحيم، وبكمال بسم الله الرحمن الرحيم، وبهيبة بسم الله الرحمن الرحيم، وبمنزلة بسم الله الرحمن الرحيم، وبملكوت بسم الله الرحمن الرحيم، وبجبروت بسم الله الرحمن الرحيم، وبكبرياء بسم الله الرحمن الرحيم، وبثناء بسم الله الرحمن الرحيم، وببهاء بسم الله الرحمن الرحيم، وبكرامة بسم الله الرحمن الرحيم، وبسلطان بسم الله الرحمن الرحيم، وببركة بسم الله الرحمن الرحيم، وبعزة بسم الله الرحمن الرحيم، وبقوة بسم الله الرحمن الرحيم، وبقدرة بسم الله الرحمن الرحيم. ارفع قدري واشرح صدري ويسر أمري، وارزقني من حيث لا يحتسب بفضلك وكرمك، يا من هو كافها يا عين صاد حميم عين سين قاف. وأسألك بجلال العزة وجلال الهيبة وجبروت العظمة أن تجعلني من عبادك الصالحين
الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين. وأن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. وافعل لي كذا وكذا وأحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين قيوم السماوات والأرضين مدبر الخلائق أجمعين منور بصائر العارفين بنور المعرفة واليقين جاذب أزمة أسرار المحققين بجذب القرب والتمكين فاتح أقفال قلوب الموحدين بمفاتيح حمد الشاكرين أحمده حمدا يفوق ويفضل ويعلو أجله وأفضله وأكمله حمد الحامدين حمدا يكون لنا فيه رضا وفوزا وذخرا وحفظا وحجزا عند خالقي وخالق الأقاليم والأقطار والأمطار والأبصار والأملاك رب العالمين والأرضين رب الأولين والآخرين رب الملائكة المقربين أجمعين الرحمن الرحيم الأزلي القديم السميع العليم الحليم الكريم العليم العظيم المقتدر الحليم الذي دحي الأقاليم واختص موسى الكليم الذي دحي الأقاليم واختص موسى الكليم بالتكليم واختار سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم من بين سائر الأنبياء والمرسلين بالقلب الرحيم وأحيا العظام وهي رميم سمى نفسه وأحيا باسمين الرحمن الرحيم فهما اسمان رحيمان كريمان شريفان جليلان وهما شفاء لكل ذليل وسقيم ودواء لكل عليل وأليم وغناء لكل فقير وعديم مالك يوم الدين
الذي ليس له في ملكه منازع ولا قرين ولا مشارك ولا كفيل ولا وزير ولا مناظر ولا مندب ولا مناظر ولا مدبر مشير ولا ظهير ولا معين بل كان قبل وجود العالمين أجمعين لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام سبحانه وتعالى قيوما أبد الآبدين ودهر الداهرين فهو أحاطني من جميع الشياطين والسلاطين وعوقني عن جميع الأقربين والأبعدين وحجبني عن جميع الأجناس المختلفين من الجن والإنس أجمعين ووجهني إلى جهات المتقين إياك نعبد وإياك نستعين يا مولانا إياك نعبد بالأقرار ونعترف لك بالتقصير ونؤمن بك ونتوكل عليك ونستعين بك ونستغفرك ونخجل من جميع الذنوب ونتوب ونشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك ولا ضد لك ولا شبه لك ولا مثل لك ولا إله غيرك سبحانك لا إله إلا أنت الحق المبين وأشهد أن سيدنا محمدا عبدك ورسولك الرسول الصادق الأمين المبعوث إلى كافة الخلق أجمعين صلى الله عليه وآله وسلم وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه السادات الأكرمين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وإياك نستعين بك على طاعتك يا الله على كل حاجة وأمر من أمور الدين والدنيا اهدنا الصراط المستقيم وهم أهل الاستقامة والتقويم صراط أهل الإخلاص والتسليم صراط الراغبين إلى جنة النعيم صراط المشتاقين إلى وجهك الكريم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا
ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. نسألك يا رب أن تنعم علينا برضاك، ويا مالك رقاب العالمين أجمعين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أسألك أن تفتح لي طريق معرفة اسمك الأعظم العظيم الأقدام القديم الأكرم الكريم المخزون المكنون الأول الآخر الظاهر الباطن الفرد الوتر الحي القيوم، وتوصلني به إلى جميع مطالبي، وتيسر لي به أسباب طاعتك، وتفرجني به في سعة ملكك الأكبر، وتملكني به ناصية كل ذي روح ناصية كل شيء بيدك، وتنجيني به من موجبات غضبك، وتباعدني به بيني وبين معاصيك. يا الله أدركني بلطفك، يا الله أدركني بلطفك، يا الله يا الله نجنا مما نخاف غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بحق بسم الله الرحمن الرحيم، وبحرمة بسم الله الرحمن الرحيم، وبفضل بسم الله الرحمن الرحيم، وبعظمة بسم الله الرحمن الرحيم، وبجلال بسم الله الرحمن الرحيم، وبجلال بسم الله الرحمن الرحيم، وبجمال بسم الله الرحمن الرحيم، وبكمال بسم الله الرحمن الرحيم، وبهيبة بسم الله الرحمن الرحيم، وبمنزلة بسم الله الرحمن الرحيم، وبملكوت بسم الله الرحمن الرحيم، وبجبروت بسم الله الرحمن الرحيم، وبكبرياء بسم الله الرحمن الرحيم، وبثناء بسم الله الرحمن الرحيم، وببهاء بسم الله الرحمن الرحيم، وبكرامة بسم الله الرحمن الرحيم، وبسلطان بسم الله الرحمن الرحيم، وببركة بسم الله الرحمن الرحيم، وبعزة بسم الله الرحمن الرحيم، وبقوة بسم الله الرحمن الرحيم، وبقدرة
بسم الله الرحمن الرحيم ارفع قدري واشرح صدري ويسر أمري وارزقني من حيث لا يحتسب بفضلك وكرمك يا من هو كافها يا عين صاد حميم عين سين قاف وأسألك بجلال العزة وجلال الهيبة وجبروت العظمة أن تجعلني من عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين وأن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وافعل لي كذا وكذا وأحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين.